طلع هي تعاود تولي عليها. إيه على بالي ال prix ما توريهوليش، اني جبت لك. حباباتي خياتي ناس الزينين، واش راكم؟ كيف راكم؟ كيف راهي صحتكم وراحة بالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بهدلتني السنة، راني ندير في المقدمة انت تفض علي. خياتي عذروا، هذه هي حاله الصحراء، رانا في الرميله وين جينا نقعدوا الطونوبيل تشوفوها معمره رميله، هو يموت على الكحل، ها الكحل يبين. خياتي حاشاكم وحشا قدركم، دخل علينا العام، دخل علينا العام بالربح ان شاء الله، وبدات الحلويات. ما نحبش هذه الحلوة، ما نزوخش على خياتي، ما تزعفوش عليا، انا نحب الحلوة تاع الفقاره تاع بيادور والف راك، ماشي تاع 100,000 200,000. خياتي انا ما نطيقش، انا زواليه وفقيره، قد يقدر روحي، ما نقولش فقيرة، لا لا الحمد لله نعمه، ما نقدرش على هذو. انا عندي طفيله وحده كنت لها، كون عندي 6 7 خياتي انا كاسيبوكا. يناير تاعنا راس العام تاعنا حنايا الجزيريين. ها هي جيتكم لحلوتنا، هذه هي حلوتنا يا خياتي، هذه هي ال paquet تشريه ب60,000 40,000، تاكلوا معاك الجيش الجيران، ديري la famille، ديري العزاز، ندير لكم حتى ليكم اخياتي. ان شاء الله يدخل علينا غير بالربح والسطره، وكما قال لك نفس مؤمنة وحوالنا يكونوا لاباس علينا. هذه هي دنيا وما فيها يا خياتي. هذه الحلوة اللي كانوا بكري يسربوها، والسعادة والفرحه في وجوههم يا خياتي، والنور والرزق. دركا الرزق سبحان الله راه يهرب بالجيب. دخلنا نقضوا انا وراجلي، غير ولينا نقولوا واش شرينا واش قضينا، دراهم تاع هذا الوقت ولاو يدغدغوا الجيب برك. انايا وليت على بالكم خياتي تضحكوا عليا، نقولوا دي خير شوية باش نقضوا شوية، دينا 600,000. ما نخبيش انا على خياتي، تعرفوني انا اللي في قلبي في لساني، معزتكم كبيرة في قلبي وعالم بها غير ربي، ونحب كاع نحكي لكم واش كاين في حياتي. قولوا لي 600,000 واش راهي دير هذا الوقت؟ انا براس وحده، بنيته وحده، les couches تاعها وحليبها، هادو بالسيف عليا، بنتي كبتي الله يحفظها لي ويسترها لي ويحفظ بعدكم، طاحت على les couches عجبوها، قلت لها اختي لا رحتي الباكيات الكبار، ارواحي غير بدا تجيبوا لك paquet صغير على حساب جيبنا، كي خلاص نزيد لبنتي، ارواحي منا، ارواحي يا بنتي، والله غير حصلت مسمار جحا انا بنتي. والله كي تلصق في الحاجة يا اختي تعنقها وتبهدلنا، كي تروح للحلوه تلصق في الحاجة اختي، ما فهمتش كيفاه نربي، لا نربي من دركا ولا مازال. اخياتي قالت لي يما تزق عليا، قالت لي مازال باش تبدا تعرف تستوعب هذيك الحاجة، الدراري صغار كاع هكا يلصقوا في الحاجة، بصح انا بنتي لصقه لصقه لصقه، الله ربي يحفظها لي ويحفظ ما عندكم. وخياتي هكايا راجلي عنده غير 600,000 وراح منايا، يقول لي لا ما شريناش نتنزهوا، هذه اللي حافظها لي، يقول لي لا ما شريناش نشوفوا بعينينا شا خسرنا حنايا، رانا ندورو ما كاش وين ندور، يعني ندورك نوري لك الماعن. تكسروا لي كاع الماعن مع الرحلة خياتي، ونروح لدارنا غير يعجبني كاس ولا فنجان، اني دايرة كيف نقولوا service طزينه تاع فناجل من ظهر يما مسكينه، كل ما يعجبني كاس نقولها عطية لي يما، يعجبني فنجان نقولها يا يما هذا تاع ريحتك خليه لي. شوف كيف راه يدير لها يا خياتي، يقول لي خليها لازم تتعلم الميزيريه، وعلاه تتعلم الميزيريه وهي صغيرة مسكينه، وعلاه يا راجلي، يقول لي خليها باش ما نربوهاش على الفشوش، نربوها نطلعوها تقدر على الشيء الصعيب. تربيته. انا لحقنا الله كاسا خياتي، لحقنا لهذه البلاصة اللي فيها خرجوا ديك 600,000 ان شاء الله يكملوا لنا خياتي. وهكا كملوا لنا ودخلنا للدار، شريت خياتي انا ما تكملش معايا، شريت كيلو لحم حبيت نفرح القدرة، هيا ما كملتش معايا، جيت نوري لكم هذو دوك نحكي لكم عليهم خياتي ونوري. طلعتني القرعة تاع الغاز خياتي، الكمال لله ما تكملش مع انايا، مرقت القدرة، درت البصل، درت دوك نوريكم خياتي، بديت نقلي، هي طفات، هي قالت لي اني هنا انت فرحتي القدرة وانا نجريك، وجراتني يا خياتي. والطريق حلفت قلت له غير نروح معاك ونصور، رايحين نجيبو وحباباتي منين رايحين نجيبو القرعة تاع الغاز، عذاب عذاب عذاب. دركا يا انايا كي رحت نكري على الكاري، كي راح دخل راجلي صاب هذيك الباطه اللي يديروها لنا، دارتها لنا الدولة، دوك يقول لك هذه الباطه كاين الغاز، ما يسقسيش راجلي، ما يسقسي لا على الماء لا على l'électricité لا على الغاز لا على حتى حاجة، هو مخدوم هكايا. نعيا نقول له، يقول لي كيفاه ما كاش دار ما فيهاش الماء، ما كاش دار ما فيهاش الغاز، ما كاش دار ما فيهاش l'électricité، هادو ثلاثة في الجزائر معروفين كاين. انا راح نهضر وقلبي راه معمر، الا كاش ما هضرت ما تلومونيش. شوفوا يا خياتي، هادو اللي راهم يكروا، تتكري دارك الله يبارك عطالك ربي والحمد لله، طعمك. من حقك تكري، بصح على الاقل كي الكاري اللي تروح تكري له اعطي له كاع الاوضاع تاع دارك الا يطيق عليها. كيما انا عندي ملايكة ورانا في البرد خياتي، وخطات الشهرية تاع راجلي ما تلحقش يكونوا خلاصوا لنا الدراهم، اي تخلص القرعة تاع الكاز كيف خطرات والله غير تخلص لنا في الليل بنتي تشرب الحليب بارد، وراه كيفاه راه يرقد قدام ربي. كي انا نقول له وكيلك الله. الدنيا هذه ولات اللي عنده يعفس على غيره، نقولها خياتي ما تزعفوش عليا. واني كيما كنت نمرق في القدرة ونوري لكم، الله الله بديت نقلي فيه خياتي، قليته مليح مليح عبار ما بدا يطلق في بنته، خلصت لي القرعة تاع الغاز. كي رحنا جبنا القرعة تاع الغاز وعاودنا ولينا، انا عندي غير قرعه وحده وصرالو اللحم، حطيته خياتي طيبته مرقته سخنت له الماء كيما نديرو حنايا. كي طاب خياتي هو يجبد وحنا نجبدو، قريب سناني ما جبدو معاه. وعلى هاد الخسارة، وعلى جيت نفرح. حنا مانيش نقول زواوله الحمد لله يا ربي، بصح انت انا جيت كريت لك وكريت لك دار، كريت دار على حساب جيبي، ربني ما عنديش علاه، اعطي لي العفايس اللي عندك في دارك باش انا نشوف مقدوري، الا نقدر الا ما نقدرش. حباباتي نتوما الناس اللي بسم الله بديت معاكم وبنيتي وبحكايتي وباللي راهو في قلبي، وان شاء الله نعجبكم وان شاء الله نال الاعجاب. وحده قتلتني بالضحك خياتي، نجيب لكم ضحكه، قالت لي قتلتينا بكلمه خياتي خياتي خياتي. او شنو نقول لحباباتي وخياتي، نقتلكم غير بخياتي. نتوما شكون؟ نتوما شكون؟ شكون اللي يسمعني؟ شكون اللي ينحي لي واش كاين في قلبي؟ شكون نفرغ له قلبي من غيركم؟ ما تلومونيش، خلوني بكلمه خياتي. او كيف نعيط لكم، كيما السيدة رزقي كيف كانت تعيط ام والد، والله ما شفيت كيف كانت تعيط لكم. المهم انا نعيط لكم خياتي خياتي خياتي، نقتلكم خياتي. وهذه هي قدرتي يا خياتي، وهذه هي ماكلتي، وهذا هو طاجين جلبانه تاعي اللي طاب، اللي طيح لنا سنان. انا راجلي ما عنده سنان وانا ما عندي سنان، قال لك ما يتزوجوا حتى يتشابهوا. هي كملت لنا في هذا المرسوم اللي شريناه. وخياتي والله الحمد لله. المهم نعيشوا هاديين والله، الكمال لله. والدنيا هذه هي الدنيا، انا نجرو موراها ولا هي راهي حالفه فينا تجري مورانا تعذبنا. ان شاء الله كي نموتوا مستراحين، هذا ما كان، نموتوا هاديين، نموتوا على الطاعة والدين وعلى رضايه الوالدين وعلى الخوف نديروا كاش حاجة في المؤمنين. والله يا خياتي انا نخاف ندير، كذب عليكم انا نخاف اي حاجة خطوة نروح نديرها نخافها. قبل ما نكمل الفيديو كررته لكم باش نقول لكم خياتي خلاصه الكلام، خلاصه الكلام. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هذا العذاب كامل يكون زكاة النفس الحنون، ادعوا لها يا رب يا ربي تكون زكاة النفس. وبقاو على خير خياتي، وما تنساوش الاشتراك والتفعيل، وما تنساوش اختكم حنون طلعوها يطلع شاركم يا رب يا ارحم الراحمين. بقاو على خير، بقاو على خير، بقاو على خير، ونحبكم في الله.